دير فيها داكشي اللي بغات، ومرة واحدة ما تبقاش حل سد حل سد. هذه حتى هي المتوسطة دايرة 850. وبما انه شهر رمضان، قبل ما نمشيو نكملوا ال air fryer، سلو صاحب سلو هو هذا اللي كيهني دابا العيالات ما شاء الله. هذا راه عرفتي راه كيطحن بسرعة، هانتي شوف راه كيطحن بسرعة. واي حاجة سواء سميتو داكشي ديال سلو، سوا العطريه، سوا صافي كلشي ولينا كنديروه في الدار، وكلشي ولينا تعلمنا نديروه في الدار. بالنسبة للعطريه راه الناس كيشروها كيديروا فيها العطريه بزاف، لان ما شاء الله كطحن كتنيل العطريه، وداكشي كيكون صحي، ماشي تشري من عند العطار ما عارف راسك داكشي باش مخلط وشنو داير. اللهم تشري داك العطريه ديالك وتقادها في الدار وتجي تطحنها بهذا السريع ما شاء الله بالزرب. وعندك كذلك ال air fryer هذه الصغيرة دايرة 900، دايرة 750. ها انت شوف.